ودوكا راني حابة نهضر مع les couples، جميع couples سمعوني، ما تزابيوش هاد les stories. جميع واحد راهو متضارب مع مرته، عندكم دراري ولا ما عندكمش، ولا ما كمش متفاهمين، ولا عاودوا ريقليو اموركم. هاد الدنيا اقسم بالله غير فانيه، ما تحصيوش اليوم راكم هنا، غدوه دايم الله في ملكه. اغتنموا الفرص في هذه الحياة انكم تشبعوا حب من بعضكم، اغتنموا الفرصة انكم تقضيوا اكبر وقت مع بعضكم. والله نهدر معاكم من قلبي. شوفوا ما تسمعوا لحتى واحد، انت ما تسمع لداركم، ما تسمع الاراء لحتى واحد، وانت تاني ما تسمعي اراء حتى واحد. راكم مع بعضكم، شدوا في بعضكم. الدنيا هذه فانية، وش راح ندو منها غير les bons moments؟ عيشوهم مع بعضكم.